دوزنا ولدي تكرفيس، ما عيد ما والو، كنخافوا في الليل وكيجيو الشمكاره كيبغيو يشعلوا العافية في هاد البرارك، وكنباتوا غير كنتخلعوا ولدي، ما كاين لا عيد لا والو، ما عيدناش كاع والو. كان فين غنذبحوا؟ ما كاين لا فريكوات فاش نحطوا، لا ضو لا ما لا حتى شي حاجه. وحنا 40 عام هادي وشردونا لهاد الخلا. حنا كنطلبوا. انا من الثمانينات كنت خدامه انا في هذا الوزين هذا. يعني هذا ديال الحوت. قلت لك دابا شحال وانتم في هذه البراكه؟ دابا الشهر هادي باش ريبوا حنا في هاد البرارك. يعني داز ربما اول عيد يعني اول عيد هو دوزناه هنا برا، كنا مستقرين لداخل، ما دابا من الشهر هذا خرجونا مع هاد العيد، حنا بقينا هنايا معتصمين، ما بغيناش نمشيو، ما عندناش باش نكريو، ما عندناش فين نمشيو. ذبحتوا بعدا ولا لا؟ هم؟ ذبحتوا بعدا ولا لا؟ وذبحنا شي حاجه ما خصش، ولكن غير يعني هذيك غير واحد الضحية صافي، كلشي تشاركوا فيها جيران وصافي. يعني ربما ما عندناش فين نحطوا، ما عندنا لا ما لا ضوء. يعني ربما ديك اللمة العائلية ودوك لا، كلشي داكشي والو، ما كاينش والو. حنا ووليداتنا وكلشي مكرفسين، كلشي مكرفسين، ما راشق ليهم لا عيد لا والو. ملي حيدت ليهم السكنة وتشردوا وكيشوفوا غادي يمشيو غير للزنقه، ما داز لينا لا عيد لا والو. يعني داز العيد مكفس. مكفس مكفس، والشوم، وكاين هنا الحنوشه والفع، ولينا واقفين، كنباتوا واقفين وحق الله ما كنعسوش. عرفتي اش دايرة هنا مع السخونيه والحجر، وهاد المنطقة كيجيو لا الشمكاره وكيبغيو يحرقونا، كنباتوا هدونا. حنا حياتنا في خطر، حنا ما بقينا كاع نسولوا في حوايج ولا ميعنات ولا داكشي، مخلينهم باركين حداهم، قلنا اليوم تحرقوا غدا تحرقوا. يعني عايشين في التشرد. تشرد، ما كتنعش بخاطرك، ما معيد في خاطرك، ما والو. عمركم تخيلتوا انكم تدوزوا العيد في الشارع؟ ما عمرنا كنا غنعرفوا هادشي. اش نقول لك، ما عيدناش. ما عيدتوش. انا ما عيدناش، انا عطوني غير الناس، ما نكذب عليك، ما عمر هذا اول عيد. اول عيد دوزوه. هذا اول عيد عطوني غير الناس. يعني دوزتوا العيد في الزنقة. في الزنقة، راه شتي الحالة كيفاش دايرة، هذيك هي حالتنا. لا. واش حنا ساكنين؟ انا بعدا دوزت 50 عام، وما الراجل الله يرحمه راه كان هو الاول هنايا، الله اعلم شحال مدوز فيها، وفي الاخر يجي يجيبوا لك يقول لك على برا لا. وكون غير كانوا عالميننا، لا ما عالميننا ما والو، عرفنا كاع العيد واش كاين ولا ما كاين. قربي. ما عرفناش واش كاين العيد ولا ما عرفنا العيد واش كاين ولا ما كاين، والله ما كاين لا تسوقوا، مال فين كنذبحوا مال فين. ولكن هذا العام هذا العيد يعني ما لا لا ما حسيناش به كاع وشنو كاين شي عيد ولا شي حاجة، ما نكذبوش. ايوا هذا الشيء اللي كاين. الزنقة ربما صعيبة. ها؟ الزنقة ربما صعيبة. انا ما عندك قاعد في الظلام، اش كتشعل غير الشمعة وتبدا مغطيها على البرد، نباتو حتى الصباح نتخلعوا، دابا غيدخلوا علينا الشمكاره، دابا غيدخلوا علينا الشمكاره. اودي ما عرفناش هاد الشيء اللي داروا لينا، هذيك هي الحالة اللي داروا لينا. شي عيد ما عمرش شي عيد انا بحال هذا كاع اللي دوزنا هذا العام ما حسيناش به كاع واش عيد ولا ماشي عيد، داك الشيء عندنا عادي، إن ما معذب، ما حاله ماشي حاله، ما ساكنين ماشي سكنه، العقار بالبرد الشتاء، واحد الحالة ما كان ما نقول لك. ذبحتوا بعدا يعني ولا لا؟ نعم اخويا. ذبحتوا بعدا. وذبحنا وين ما ذبيحة ماشي ذبيحة، ذبحنا عاكلينها كاع، جنا ذبيحة صغيرة، الناس عايد دير هنا عايد ما كاين ضو ما كاين ما كاين والو، ما لا حاله ما كان ما نقول لك. يعني ساكنين في الزنقة. وفي الزنقة وصافي، انت كتشوف كلشي بعينكم بلا ما نبقاش نكذبوا عليكم، كلشي القضية واضحة باينة. شحال دابا داز من النهار وانتم في هذا؟ قريبا دابا 40 يوم هنا معذبين، واحد الحالة ما كاين ما نقول لك، انتم كتشوفوا فيها، انتم قضية واضحة باينة. واحد المشكل اللي بغيت نقول لك دابا عاد ديال الناس كيجيو عندنا كيقول لها هذا النصراني راه عطاوكم 20 مليون واحد، داك الشيء عا كذوب. هذوك الناس اللي كيقول لك 20 مليون كيكذبوا، هذوك 20 مليون عطاوهم لنا غدا نخرجوا حنا ولا من اليوم نيت كيكذبوا علينا حنا، الناس ما عطاونا والو. واش ممكن واحد ينسى عندك 20 مليون وتجلس هنا؟ ما يمكنش، هذيك هضره خاوية، الدعايات كيطلقوا من الناس، ما داكشي ما منه والو. وحنا انتم كطلبوها قالوا كنطلبوا التعويضات ديالنا، التعويضات ديالنا، الوالد ديالنا عساس هنا وتوفى الوالد في 96 وبقينا حنا عساسين، وحتى حنا خدامين، عندنا اوراق ديالنا باش خدامين، حتى حنا عندنا كلشي باش خدامين. وهاد الناس اللي جاو قلت انتم جاو هما في 2017. و l'usine كاين قديم، l'usine قديم قبل 2017. L'usine كاين 2017، 2017 فاش جاو هما كيقولوا انتم هجمتوا هنا، بنيتوا هنا. واش هذا المعمل حنا اللي بنينا؟ شوف المعمل قداش، حنا اللي بنينا هذا المعمل وباقي فيه ال matériel. انا كنطلب السلطة وصاحب الجلاله يجي يشوف هذا الشيء. هاد الناس اللي حكموا علينا ظلما وجايبين الشهادات الملكية اللي جايبين فيها بقعة ما فيهاش المعمل، وهذا معمل. وحنا قلنا لهم، قلنا لهم سيفتنا العماله، سيفتنا الباشا، سيفتنا القايد، سيفتنا، اسمح لي، سيفتنا جميع الناس المسؤولين ديال اكادير، سيفتنا لهم باش حنا هذا معمل وين ما كان يدها فينا. يا خويا كنطلب الله منه وهاد العواشر يتعاونوا معنا، يوقفوا، يعطونا القوانين ديالنا، التعويضات ديالنا، يعطونا التعويضات ديالنا، السكنة ديالنا. ان كاين ناس فاكادير استافدوا، صحاب l'usine فاكادير استافدوا، صحاب l'usine استافدوا فاكادير وحنا ما استفدناش. هي فعلا سيد ناس معينين في الزنقه، في الزنقه، في الزنقه، في الزنقه، في الشارع كعاين.